السلام عليكم ورحمة الله. عبد الواحد عيدا immobilier. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غنقدمو فيه produit من غير les appartements. عندنا des lots terrain في جديدة وانا نقدموهم بواحد الطريقة، نتمنى تعجبكم وفي نفس الوقت المعلومات هي توصل، واللي بغى شي حاجة مرحبا، حتى اللي عنده شي بقعة راه يتصل بينا وما كاين حتى مشكل. هادو des lots terrain عندنا في مدينة جديدة، هذه هي مدينة جديدة. Bon، des lots terrain عندنا des lots terrain de villa و des lots R+2 و des lots R+4. بالنسبة للفيلات عندنا في البستان، في البستان هو هذا، كتكون هذا هنا la faculté، كاين grand hôpital هنا بين la prison و l'hôpital كاينه واحد الطريق ياك، كاينه هاد lotissement هادي هنا تتبان بان مازال فيها الاشغال، ولكن راه واجدة و les titres واجدين، راه الاشغال سالات، لان جوجل ديما تيبين تصاور قدام. هادي فيها deux lots terrain ديال الفيلا، les titres راه disponibles. الثمن ديالهم تقريبا تيتراوح بين، يعني الثمن النهائي تقريبا هو 5500 درهم mètre carré، فيهم 200 مترو او 202، يعني على حسب ال métrage اللي عندك. هذا بالنسبة للفيلات. D'autres propositions عندنا في بنو باديس. بنو باديس عندنا فيلا ديال 336 متر، 336 متر، كاينه في بنو باديس، في هاد lotissement هادي هنا، البلاصة فين تيدوزو ال permis راه معروفه، قريبه ل clinique بنو باديس. فيها 336 متر، الثمن ديالها 500 اولا 5800 درهم ال mètre carré، 5800 درهم mètre carré، تقدر تكون فيها شوية ديال النقاش. مرحبا. هذه la deuxième proposition. بالنسبة les R+4 عندنا في حي المطار، عندنا في حي المطار في هذه البلاصة هذه، هذا هو حي المطار، تيبان من الشكل ديالو على شكل المطار. حي المطار هنا الدورة اللي تدور ترجع للمرجان، مرجان ديال الجديدة هو هذا. هنا شارع جبران خليل جبران، كاين هاد lotissement هادي، هاد lotissement هادي فهادي lot R+4، مساحات مختلفة وأثمنة مختلفة، يعني اللي تيهتم ب les immeubles R+4 راه عندنا ال produit، مرحبا يجي ولا يتصل بينا، ما كاين حتى مشكل، مرحبا بكم. كاين حتى les R+5 غتكون مازال disponible واحد deux lots تقريبا، كاين في هاد البلاصة هادي الدائرة الوسطانيه ديال حي المطار، جردة كبيره. هادي la clinique، ال clinique اللي كاين في حي المطار راه هو هذا ياك. كاين هنا عندنا واحد deux lots terrain في هاد البلاصة هادي بالضبط، في هاد البلاصة R+5، الثمن ديالهم تقريبا اللي هو بلاصة R+5، الثمن ديالهم تقريبا اللي هو 7000 درهم pour le mètre carré، 7000 درهم mètre carré. هذه la deuxième proposition في les R+4. وكاين عندنا des R+2، les R+2 كاين في هاد lotissement، اللي تيعرف lotissement سميتها العاليه، حتى كاينه في طريق مرجان، هذه شارع جبران خليل جبران، café مارشال، الطريق اللي تترجع للمرجان هنا في حي المطار. هنا lotissement سميتها العاليه، كاين حداها des lots terrain R+2، الثمن ديالهم مناسب في هاد البلاصة هادي، الثمن ديالهم مناسب. لا، هو في هاد البلاصة هادي بالضبط، الثمن ديالهم تما مناسب اللي تيبغي ال R+2، سواء l'investissement ولا سواء السكنة. اذا هادو من بين les propositions اللي عندنا واجدين، les titres ديالهم كاينين موجودين. وكاين des lots terrain اللي هما في cours de réservation، عندنا شي حاجة قريبه لحي المطار، l'emplacement ديالهم راه زوين، الاثمنه ديالهم راه تقريبا ثمن السوق مناسب، ما كاينش، المهم ثمن مناسب وشوية ضروري ما يكون فيه شي شوية ديال النقاش. R+2 تقريبا الثمن ديالهم راه fixe، اللي هو تقريبا شي 8000 درهم ولا 8100 درهم mètre carré. ومرحبا بكم. نتمنى هذه الفكرة هذه ديال هاد اننا نلونسيو هذا ال produit ديال lots terrain بهذه الطريقة هذه تعجبكم. ونتمناو اللي عنده كاع شي بقعة بغى يبيعها ولا شي حاجة يتصل بينا. حنا في الخدمه والمعاملة ديالنا راه مزيانه. نتمنى نكونوا على حسن الظن ديالكم. شكرا.